امسحي دموعك وحاجتك ولدني. ستة واخدتها تشوفها شو فيها؟ ياخدها عزرائيل بليلة ما فيها ضوء قمر، على قد ما انا مكيوده ومدوده. خلص بقى انت الثانية، يبليك بحمى على هالفصول، انا بهديها وانت بتيجي بتشعليها. تشعل بنار جهنم الهي واتشفى واتدفى على عظيماتها وهي عم تتشوى وتتألى. لك هالمقصوفة الرقبة، هالمغضوبة هي ما بيهدى لها بال ولا بيهنى لها عيش إذا ما غاظتها وطققتها لبنتي. لك بدي افهم انتو التنتين ليش مكبرين القصة؟ قال كبرها بتكبر، صغرها بتصغر، شو بكم؟ يعني حماتي بدها تنيم سعاد عندها وبدك يعني ما كبرها؟ الله يرحم أهل الأول اللي قالوا إنه العقل زينة لبني آدم. شلون حماتك بدها تنيم البنت عندها وهي بترضع منك؟ قولي لي. يوه شلون نسيت اني انا عم رضع؟ شفتي؟ حماتك بدها تبعت لك البنت مع عصام، بس عم تستنى لتشوفها وتشبع منها، ما فيها شيء. إيه لكان ليش هيك عمل عصام معي؟ منك انت، لانه انت مزعلتيه، اخذي وعاطيه معه، حب يكيدك ويغيظك، قام عمل هالفصل. شو بك فريال؟ لك ما تحكي لها شي كلمة، بس انت شاطرة تشعلي الكبريت. يو وانا شو خصني؟ تصطفل منا لجوزها. المثل بيقول لك يا ام زكي، يا داخل بين البصله وقشرتها ما بينوبك الا ريحتها. ولي على قامتي، شلون بدك تطلع من الحارة وتتركنا؟ هذا فرض علينا يا حرمي. الوضع تأزم بيننا وبين العسكر كتير، والفرنساوية مهددين يقصفوا الحارة إذا ما سلمنا حالنا، وأنا مالي رايد عرض الحارة للويلات بسببنا. وشلون بتأمن تتركنا وتطلع من الحارة؟ الأمان برب العالمين يا حرمي. محاتين، انت اخت رجال، ما بدك مين يعلمك شلون تكوني حكيمة. انت قد القد وزود الزود، وانا بعرف مين تارك وراي. بس انا خايفة عليك، خايفة عليك تروح وتختفي وتنقطع اخبارك مثل ما اختفى سهرك وانقطعت اخباره عنك، والله اعلم ما حدا بيعرفه عايش ولا ميت.